اهلا وسهلا اخ محمد الحنتوش، نرحب بك طبعا على قبولك الدعوه، دعوه الشيخ ابو وسام محمد الدحام لحضورك هذا اليوم وتسجيل هذا الحفل، وحضور ايضا الفضائيه. ويا مرحبا بك واهلا وسهلا. وانت مثل ما جاي تشوف هذا البستان هو يعود ملكيته وللشيخ ابو وسام محمد الدحام. وتمنيت يا اخ ابو رسول لو جاي وقت الربيع عشان تشوف المنظر احلى وافضل. المنظر بداية الربيع، أشجار حلوة وأشجار يعني مزهرة وأشجار حلوة مثمرة. وإحنا نتمنى يعني جميع ناسنا ووادمنا تاخذوا حذو أبو وسام هيك وتسووا فد مكانات حلوة هيك، تسووا بساتين، تسوي أشجار حلوة مثمرة بيها فائدة ومنفعة. ومثل ما جاي تشوف انت، تشوف المنظر هذا الحلو واللي قد يكون تفتقر مناطقنا مثل هيك اماكن حلوه، اماكن ترفيهيه، اماكن سياحيه، اماكن زراعيه. فانت جاي تشوف هذا المكان والبستان هو يعود للشيخ ابو وسام محمد الدحام. وما جاي تشوف الثمر اللي بعينك هذا، اشجار بيه حقيقه نوعيات عديده، بيه تفاح، بيه رمان، بيه نخل، بيه مشمش، بيه تين، اشجار زيتون ومثمر. بستان قيم وحلو حق، ومناحل مال عسل. ابو وسام قام بتربيه خلايا نحل وانطت وانتجت وطلعت عسل، عندها هسه طلعت عسل. وانت جاي تشوف يعني البستان ما شاء الله حلو. ويا ريت تكون اكو ناس هوايه تسوي هيك مكانات حلوه وزراعيه ونموذجيه حلوه. هسه ابو رسول انا راح اصطحبك حتى تكمل جولتك وتصويرك للبستان، وتفضل ابو رسول.